السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نجاوب على الأسئلة ديال الإخوان والأخوات واللي كتعلق بالمشاكل اللي كاينة في إيطاليا والعلاقة ديالها بالسناتوريا. واش المشاكل السياسية والاستقالات ديال أعضاء الحكومة ديال حزب إيطاليا فيفا اللي هما اللي ديميسيوناو من الحكومة بزعامة رينتي، واش عندها شي تأثير على السناتوريا ولا لا؟ واش الاستقاله ديال تيريزا بيلانوفا اللي كنعرفوا تيريزا بيلانوفا هي اللي كانت ضغطات على الحكومه وزيره الفلاحه باش الحكومه توافق على السناتوريا لتسويه الوضعيه للمهاجرين، واش الاستقاله ديالها عندها شي تاثير على السناتوريا؟ هاد الاجراءات اللي كدير الحكومه ديال الاغلاق ومنع التنقلات، واش حتى هي عندها دور في التاخير باش يعطيو للناس الاوراق ديالهم اللي دافعين في السناتوريا؟ علاش الملفات ديال الناس اللي دافعين في السناتوريا مازالين معطلين؟ اشنو هو السبب؟ وغادي نوضح حتى واحد المعلومه اللي كتعلق بالسيرتيفيكاتو ايدونيتا اللوجاتيفا، الورقه اللي كتعطى في الكوموني لصالح الساكن. تيغنعطي عليها بعض التوضيحات باش الاخوان يحاولوا يفهموها مزيان. فقبل ما نبداو الاجابه على جميع الاسئله هذه، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم. فبالنسبه للمشاكل السياسيه، والاخوان اللي كيعرفوا ايطاليا مزيان، الناس القدام اللي عارفين ايطاليا او حتى الناس اللي مثلا اللي تيتبعوا السياسه هنا في ايطاليا، فراه المشاكل في الحكومه وفي البرلمان دائما كاينين. يعني فين ما وصلت شي حكومه خاص ضروري يقلبوا لها على اسباب والمشاكل باش يحيدوها. يعني ما كيخليوش شي حكومه تخدم بالخاطر ديالها. راه ماشي غير دابا، راه من زمان في ايطاليا الحكومات راه صعيب شي حكومه باش تحكم المده ديالها كامله، صعيب. ضروري خاص ضروري المشاكل. وكنشوفوا حنا من نهار وصلت تشينكوي ستيلي، الحزب ديال 5 نجوم، وصل للرئاسه ديال الحكومه بزعامه جوزيبي كونتي، وهما في المشاكل. يعني في الاول كانوا مع سالفيني، راه شفنا كيفاش المشكل فاش خرج من الحكومه باش يطيحها، وعاودوا هما تحالفوا مع الاحزاب اليساريه، البي دي، ايطاليا فيفا، ليبيرو غوالي. دابا كنشوفوا نفس المشكل مع رينتي، يعني نفس القرارات. حتى هو خدا قرار، يعني ايطاليا فيفا، باش تيريزا بيلانوفا وإلينا بونيتي باش يديميسيوني ويقدموا الاستقاله ديالهم من الحكومه، لان رينتي هو الزعيم ديال ايطاليا فيفا، وتيريزا بيلانوفا وإلينا هما اعضاء في الحكومه، يعني وزراء في الحكومه، ولكن اعضاء حتى في الحزب ديال رينتي. يعني هما اللي قدموا الاستقاله ديالهم من الحكومه ولا اسباب تافهه. يعني رينتي كان باغي يفرض بعض القرارات ديالو، ولكن اعضاء ديال الحكومه ما تفاهموش عليهم، وهذه مساله طبيعيه. يعني فاش كتعطي واحد القرارات ممكن يتفهم على الاغلبيه او لا. فهو الوقت اللي انه بعض القرارات كان باغيها تكون ما وافقوش ليه، عطى الضوء الاخضر لتيريزا بيلانوفا وإلينا باش يقدموا الاستقاله ديالهم. وهذا حق الحكومه انها تشوف بعض القرارات اللي ماشي في مصلحه ديال الدوله ولا في هذيك اللحظه، من حقهم يرفضوها. يعني مادام انت عضو في الحكومه او هما الاعضاء في الحكومه وانت زعيم ديال الحزب، فخاصك ضروري تقبل وتحاول تحل المشاكل بعيد على انك تخرج او لا تفكر طيح الحكومه. ورينتي دائما كيقلب على البوز، كيقلب غير باش يتشهر حتى هو ويشهر الحزب ديالو الجديد كما كيدير سالفيني. يعني بغى يمشي على نفس الطريق ديالو، ودائما كنلقاو في الخرجات ديالو كيخلق المشاكل. يعني هذا المشكل هذا واش عنده شي تاثير على السناتوريا؟ ابدا، ما عندها حتى دخل في السناتوريا. السناتوريا تفتحات والناس دفعات الطلبات ديالها وتم الموافقه على السناتوريا حتى من الاتحاد الاوروبي، لان راه ماشي غير ايطاليا اللي باش يبغي تفتح قانون هنا في ايطاليا او في اسبانيا، راه كتكون واحد الموافقه من الاتحاد الاوروبي، يعني ماشي غير ايطاليا. فما يمكنش يتراجعوا عليه، يعني ما يمكنش يتراجعوا على السناتوريا حتى ولو وصل سالفيني تحت الحكومه وطلع سالفيني، ما يمكنش يتراجعوا على السناتوريا لان قرارات تخدا والناس دفعت الطلبات ديالها، فما يمكنش غيرجعوا انهم يحيدوا السناتوريا او لا يتبدلوا في بعض القرارات. السناتوريا كيف ما هي، لان القانون طبق. يعني فالاخوان والاخوات اللي دافعين في السناتوريا يكونوا مطمئنين من هذا المشكل هذا، راه ما كاينش ان غادي تخلق بعض المشاكل ويتخلوا على السناتوريا. يعني المشاكل السياسيه والصراعات اللي كتكون داخل الحكومه ما غاديش تاثر على السناتوريا. يعني واخا تيريزا بيلانوفا، لان بعض الاخوان تيقول تيريزا بيلانوفا يعني استقلات وهي اللي كانت السبب في السناتوريا باش تفتح، وخاص تيريزا بيلانوفا حيدات وهي اللي ضغطت الحكومه باش توافق على السناتوريا، وحاليا قدمت الاستقاله ديالها
فهذا الشيء كامل ما عنده حتى شي تاثير وما عنده حتى شي حاجه على الساناتوريا. يعني ما عندها حتى شي دخل، واخا يتحيد وتجي وزيره واحده اخرى في المكان ديالها ديال وزاره الفلاحه ما عندها حتى شي دخل في الساناتوريا. الساناتوريا يعني عندها الناس دابا اللي مكلفين بها اللي هي لا بريفيتورا لا كويستورا والمفتشيه ديال الشغل، هادو والامس هادو هما اللي مكلفين دابا حاليا بالساناتوريا. اما بالنسبه للاجراءات يعني اللي كتاخذ الحكومه بسبب الاغلاق ومنع التنقلات هاد المشكل هذا كيأخر شويه من الملفات، كيأخر شويه. علاش؟ لان فاش كيبداو يطبقوا بعض الاجراءات، يعني الناس اللي يدفعوا الطلبات، يعني الاخوه والاخوات اللي دافعين في الساناتوريا، كيفاش كيطبقوا الاجراءات ديال الاغلاق والاجراءات ديال التنقل، ما كتبقاش تنقل الناس والكثره ديال العدوى كما تروج ديال الحكومه. هنا كيبداو حتى الادارات، يعني الادارات اللي مكلفين بهذه المسائل هذه، مثلا بحال لا كويستورا ولا لا بريفيتورا ولا مفتشي ديال الشغل، كيبداو مثلا نعطي مثال مثلا بلا كويستورا، فالاغلبيه ديال رجال الامن فاش كيبداو يطبقوا الاجراءات ديال الاغلاق، فالاغلبيه ديال رجال الامن كما وقع في اللوك داون الاول، اغلبيه ديال رجال الامن خرجوهم لبرا ولا كيخدموا في الشارع، يعني كيديروا لي كونترول ويراقبوا التنقلات والقليل اللي كيبقى خدام لداخل. وحتى دوك الناس، يعني باش نكونوا واقعيين، حتى دوك الناس اللي مكلفين باش يبحثوا في الملفات ديال المهاجرين اللي دافعين في هذه الساناتوريا تيكونوا قلال، وعاد زياده على المماطله ديالهم، يعني كيخدموا بشويه عليهم. راه مساله واضحه، لان راه ما يمكنش، لان غريبه انك كتسمع بعض المدن باقي ما معيطين حتى على شي واحد، يعني دوك الملفات كلهم اللي تحطوا في لاكويستور ما تخدموش. يعني داك السيد اللي انت عاطي مكلفه في المكتب باش يخدم الملفات ما كيخدمش. راه لا يعقل في واحد البروفينشا باقي ما معيطين حتى على واحد، ولا يعقل ان في واحد لا بروفينشا كتلقى معيطين على 3 ولا 4 وحتى 10 وحتى 15. راه ماشي اعداد، راه ما يغفرش لهم، لان راه ما يمكنش ان الكونترول، لان لا كويستورا شنو هو الدور ديالها؟ لا كويستورا الدور ديالها هو ان تراقب الملفات، يعني كتشوفك انت واش عندك سوابق ولا ما عندكش، وصاحب الشغل واش عنده السوابق او ما عندوش، واش باش يعرفوا السوابق ديالك واش خاص يمكن يشدوا لك من داك 4 شهور ولا 5 شهور. لا يعقل. راه غير واحد المثال بسيط يعني بين قوسين، راه الا كنتي غادي غير في الطريق وتلاقيتي مع الكارابينيري مثلا او الامن، تلاقيتي معهم في الطريق كيديروا الكونترول، كيعرفوا على كل شيء، كيعرفوا عليك واش عندك السوابق، واش كيقلبوا عليك ولا ما كيعرفوا كل شيء. مجرد مكالمه وانت واقف معاهم كيعطيك السيره الذاتيه ديالك كامله. فما بالك ان انسان جالس وعنده جميع الامكانيات، الكمبيوترات كلهم محطوطين حداه، يعني مجرد يكليكي غير على الاسم ديالك وعلى الكوديتشي فيسكالي ديالك والاسم ديال صاحب الشغل والكوديتشي فيسكال ديال صاحب الشغل في لاكويستورا، يطلع عليه كل شيء اللي عندك ويهز الملف ويرسلو المفتي ديال الشغل. ولكن كاين المماطله، لان ما يمكنش كيف قلت راه لا يعقل. كاين بعض العملات اللي لحد الساعه ما معيطين حتى على شي واحد. غريبه القضيه، دوك الملفات فين مشاو؟ حاطينهم وانا غادي يخدموهم، الساناتوريا كاينه وغادي تخدموا الملفات، ولكن كيماطلوا في الخدمه ديالهم، يعني ما على بالوش بهذا المعنى هذا، تيخدموا باللا مبالاه. حتى مثلا المفتشين ديال الشغل، هاد المماطله كاين بعض الملفات، بعض الاخوان اللي في شهر 10 كانوا تواصلوا معايا قال لي راه الملف ديالنا راه الحمد لله داز المفتشي ديال الشغل من شهر 10. دابا حنا في شهر 1 وباقي الملف حاصل في المفتشي ديال الشغل باقي تماك. علاش؟ راه حتى المفتشي ديال الشغل راه ما كطلبش بزاف هي باش تراقب، راه كلشي مريجيستري، كلشي كاين في الكمبيوتر. راه حتى داك صاحب الشغل تقلب عليه المفتشي ديال الشغل واش هاد السيد بونتوالي، واش كيخلص الضرائب ديالو، واش نقي في الضرائب ديالو، راه ساهل. تا هو راه مجرد ميساج لاجانسي ديال لينطراتي والامس غادي يطلعوا لي السيبيلات ديالو كامله واش كيخلص ولا ما كيخلصش. فعلاش الملف كيبقى 4 شهور و5 شهور في مفتشي ديال الشغل؟ يعني ما كيخدموش لا اللي في لاكويستورا ولا اللي في المفتشي ديال الشغل، حتى واحد ما تيخدم. كياخذوا ملف وكيبقاو يماطلوا به. يعني كنعرف انا دوله متقدمه راه كلشي عندها، ما بقاش الوراق، ما بقاش خصو يجبد الملف يبقى يقرا فيه بلا وثائق ديالو. راه مجرد ما كتاخذ تبغى تعرف على هاد السيد شنو عنده وهاد السيد شنو عنده، راه غير كتكليكي ويطلعوا لك شنو كاين، وكدوز المرحله الثانيه والمرحله الثالثه تعطي لا بريفيتورا باش لا بريفيتور ديال الخدمه ديالها. ولكن ما فهمتش، يعني شي حاجه غير واضحه ماشي غير واضحه في الساناتوريا كيف قلت راه كاينه باش الاخوان يطمئنوا، ولكن شي حوايج في الخدمه ديالهم مسائل راه ما واضحاش. الضرائب كيرسلوهم، يعني رسلوا بالالاف الضرائب، الناس دافعت تقريبا واحد 200,000، رسلوا واحد 180,000 جاهم الضرائب. هذيك 180,000 خدموها بالزربه لانهم باغيين الفلوس يدخلوها
وباش يعيطوا على الناس لابريفيتور ما كيعيطوش. هذا هو المشكل. هذه هي البيروقراطيه، يعني ايطاليا كتخدم بالبيروقراطيه. كيف قلت انا الاخوان، يعني الا بقات الامور هكا غدا هكا بهذا المماطله هكا بالخدمه اللي كيفاش غادي خدامين، فرحنا مطالبين، يعني حنا مطالبين ماشي نتوما، حنا معاكم مطالبين باش نديروا بعض الوقفات سلميه ونطالبوا باش يحاولوا هذه البيروقراطيه يحيدوها، يخدموا الملفات ديال الناس، لان الناس راه ملات. لان راه كاين الناس الله يحسن العوان اللي غير تيتسلف ما خدامش، ومسلف باش دافع في الساناتوريا، ومسلف باش كيخلص في الضرائب. يعني راه الغالب الله. وزادوا حتى في السيرتيفيكاتو دي دونيتا الوجاتيفا، كاين اللي شراها ب 1000 اورو، كاين اللي شاري ب 800، وكاين اللي شاري ب 700 اورو. يعني هذه المماطله بزاف راه كيضر بهذاك الانسان اللي هو ما خدامش. يعني والاغلبيه راهم عارفين في لاكويستور، الناس يدافع راه الناس عارفينهم انهم ما خدامينش، بزاف عارفين هذه المسائل هذه، ولكن ما على بالوش. فلهذا حنا مطالبين كيف قلت اننا نديروا وقفات. الا بقات الامور بهذه الطريقه يكون واحد التفاهم ما بين الاخوان والاخوات اللي دافعين في الساناتوريا، وكل مدينه كتكون وقفه سلميه وكيطبقوا فيها الاجراءات كامله ديال الحجر الصحي ديال التباعد، والناس كتوقف وكتطالب بالانصاف ديالها باش تعطاهم الوراق ديالهم. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى ديال على حساب السيرتيفيكاتو ايدونيتا الوجاتيفا، فهاد الوثيقه كيسولوا على الاخوان واش يمكن يعطي لكم الدار غير هكاك وصافي. فهاد الوثيقه هذه خصها تكون الدار صالحه للسكن، هذه مساله عارفينها واضحه، ولكن الاخوان راه كتعلق حتى بعدد الافراد اللي ساكنين في الدار. فمثلا باش نوضح للاخوان، لان كاين اللي كيقول لك راه غيعطي لي واحد وغنمشي ندفعها، لا، خاص تشوف العدد الافراد اللي ساكنين فيها. الدار مثلا غير باش نوضح، الا كانوا الدار صالحه للسكن وخصهم يسكنوا فيها 4 الناس، 4 خصهم يسكنوا في هذيك الدار، فضروري انك ما تفوتش 4 الناس. بمعنى الا كنتي كانوا ساكنين فيها 3 فانت هو الرابع، كانوا ساكنين فيها 2 غتجي انت هو الثالث، وخاص واحد اخر هو الرابع. يعني ما تفوتش 4 الاشخاص اللي معطينا في القانون ديالها. فهذه هي الوثيقه. يعني قبل ما تشري او لا تاخذ من عند السيد اللي غيعطيها لك، تاكد من العدد ديال الافراد اللي ساكن في الدار وشحال سامحين ليه هو باش يسكنوا في الدار، باش ما تحاولش ما تتخلص وتصبح في المشاكل. باش نكونوا واضحين، تعرف ان الدار شحال ساكن فيها واحد. فهادو مجموعه من التوضيحات اللي الاخوان والاخوات كيسولوا عليها، اللي كتخص الساناتوريا. نسمعوا التغييرات ديال التنقل والتغييرات اللي كاينه في الحكومه حاليا، وبنادم الانسان كيخاف. فالساناتوريا راه كاينه، غير كاين المماطله. هذا هو اللي كاين لحد الساعه. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.